بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين، علمه ربه فأحسن تعليمه بالقرآن، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فحياكم الله إخواني طلبة العلم، وكم يسعدني هذا اللقاء أن ألتقي بكم، وكم يبهجني أكثر أن أرى بين يدي من طلابنا طلاب المنح في عدد من الدول، وهذا من توفيق الله لنا حقيقة أن يكون في جامعاتنا مثل هؤلاء الطلاب الذين بإذن الله هم رسل وعلماء لبلادهم بعد تخرجهم. وأسأل الله عز وجل أن يوفقني في هذا اللقاء إلى بيان ما يهم طالب العلم في مثل هذه الدورة التأصيلية، وما يحتاجه طالب العلم في التفسير، فإن التفسير هو أعلى العلوم وأشرف العلوم وأزكى العلوم ورأس العلوم، ذلك أنه متعلق بكتاب الله تعالى وكلامه، وبيان كلامه عز وجل هو أعظم وظيفة لطالب العلم، كما أن الله تعالى جعل وظيفة النبي صلى الله عليه وسلم هي بيان القرآن لتبين للناس ما نزل إليهم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. فلا شك أن أشرف الوظائف هي بيان كتاب الله تعالى، وأشرف ما يطلبه طالب العلم هو معرفته لكلام الله تعالى، هذا الكتاب العظيم أيها الإخوة الذي يوصلنا إلى معرفة ربنا سبحانه وتعالى. بل إن أعظم مقصود للقرآن الكريم هو معرفة الله، كما قال الضحاك لقد تجلى الله في كتاب ولكنهم لا يبصرون. ولكن هذا الكتاب أيها الأحبة العظيم بحر عظيم لا ساحل له، ولا يمكن أن تدلف إلى هذا البحر إلا بأدوات ومعرفة وقدرة، ولديك من الملكة والمهارة ما يعينك على المعرفة الصحيحة والطريق الصحيح والسليم. لهذا فإن طلب العلم في التفسير يبتدئ بمعرفة أبوابه وطرقه ووسائله وأدواته ومهاراته وعلومه التي بها تدخل. المفسرون عنوا عناية كبيرة بذكر مقدمات تيسر لطالب العلم الدخول إلى التفاسير. منهم من عنى ببيان مقدمات عامة لطالب علم التفسير، لمن أراد فهم التفسير فوضع مقدمة عامة ليست متعلقة بتفسيره هو، كشيخ الإسلام رحمه الله تعالى في مقدمته العظيمة التي تعتبر هي من أسس طالب العلم في تعلمه لهذا العلم، مقدمة الشيخ الإسلام، وقد شرحت كثيرا. وفي مثل هذه المنطقة المباركة يعني مر عليها يعني دورات في شرح مقدمة شيخ الإسلام. ويأتي أيضا بعض المفسرين في وضع مقدمات لتفسيرهم، مثل ابن كثير رحمه الله تعالى، فإنه وضع مقدمة. إذا فتحت بداية تفسير ابن كثير فإنك تجد مقدمة يسيرة فيها بيان طريقته هو، وطريقته هو هي شرح لكلام شيخ الإسلام في المقدمة، حينما قال أحسن طرق التفسير أن تفسر القرآن، أن تبين القرآن، أن تفسر القرآن بالقرآن، فإن لم تجد في السنة فلم تجد في أقوال الصحابة ثم التابعين. هو بنى مقدمته على ذلك، وبنى تفسيره على هذا التقسيم. يأتيك أيضا من المفسرين الذين عنوا بذكر مقدمة ابن جرير رحمه الله تعالى، وقد أورد في بداية تفسيره مقدمة متينة
ولكن هذه المقدمة تحتاج إلى فك وتحليل وتحرير كمتانة أسلوبه في التفسير. وممن وضع مقدمات نفيسة ابن جزي صاحب التسهيل، ومقدمته هي من أفضل المقدمات، وهي أيضا قد شرحت في عدد من الدورات، وذلك أنه قسمها تقسيما موضوعيا كتقسيم ابن عاشور، ولكنه ركز فيها على الجوانب اللغوية، ذلك أن ابن جزي رحمه الله قد عنى بهذا الجانب وركز عليه في تفسيره وعنى به في تفسيره. أيضا من المفسرين الذين عنوا بمقدمات ابن عطية رحمه الله تعالى صاحب المحرر الوجيز. وممن عنى ومن وضع مقدمات أيضا صاحبنا ابن عاشور رحمه الله تعالى، هذا العلم الإمام الكبير في التفسير. وإنك إذا عددت رؤوس التفاسير فإن ابن عاشور من أحدهم، وهو متأخر، هو لم توفي قبل 50 سنة تقريبا، لكنه علم عظيم عنى بتفسيره، ومقدمته هي ترجمة لتفسيره حقيقة، وإن لم يقصد بذلك إلا أنه بناها على الموارد والعلوم والأدوات المهمة لطالب علم التفسير. ولذلك جاءت في 10 مقدمات في موضوعات مهمة في التفسير. من هذه الموضوعات ما هو متعلق بأصول التفسير كأسباب النزول والقراءات والناسخ واستمداد التفسير، ومنها ما هو متعلق بعلوم القرآن كإعجاز القرآن وقصص القرآن وأغراض القرآن قصص القرآن ومقاصد القرآن. فهو جمع لك خلاصة مهمة جدا، ولذلك تعتبر هذه المقدمة من أهم المقدمات التي تعطي طالبة علم التفسير مفتاحا ومفاتيح للدخول إلى هذا العلم العظيم. مقدمة ابن عاشور طويلة في أكثر من 100 صفحة، إلا أنني حاولت وحرصت إلى أن أهذبها تهذيبا يناسب هذه الدورة ووقتها، واكتفيت بما هو أساس لطالب علم التفسير خصوصا المبتدئ كمفاتيح تعينه على التركيز دون التشتت. فلو اطلعتم على المقدمة في بداية التفسير فستجدونها في أكثر من 100 صفحة. هنا اكتفيت بما هو أساس ومهم من غير استطراد، وابن عاشور رحمه الله كغيره من الأئمة الكبار إذا تكلم في باب استطرد كشيخ الإسلام تيمية وابن جرير وغيرهم، فإذا دخل باب استطرد فيه. لذلك نرجو ونسأل الله تعالى أن يكون هذا الاختصار غير مخل بما أراده ابن عاشور رحمه الله تعالى في تفسيره، ومن أراد الاستزادة فعليه قراءة المقدمة كاملة. نسأل الله التوفيق والسداد والعون. طيب تفضل يا شيخ أيمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق يظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وبعد، فهذا تهذيب وتلخيص للمقدمات العشر في علوم القرآن التي صدر بها العلامة الطاهر بن عاشور في تفسيره التحرير والتمهيد. طبعا العناوين مني، ثم بعد العنوان تقول قال رحمه الله. قال رحمه الله: اهتمامات ابن عاشور في تفسيره. أولا، قد اهتممت بتفسير هذا ببيان وجوه الإعجاز
ونكت البلاغة العربية وأساليب الاستعمال. واهتممت أيضا ببيان تناسب اتصال الآي بعضها ببعض، وهو منزع جليل قد عين به فخر الدين الرازي، وألف فيه برهان الدين البقاعي كتابه المسمى نظم الدرر في تناسب الآي والسور، إلا أنهما لم يأتيا في كثير من الآي بما فيه مقنع، فلم تزل أنظار المتأملين لفصل القول تتطلع. أما البحث عن تناسب مواقع السور بعضها مثل بعض فلا أراه حق على المفسر. ثانيا، نعم، هنا ابن عاشور رحمه الله ما زال يعني بدأ المقدمات بحديثه عن تفسيره قبل ذكر المقدمات، فقال قد اهتممت، وهذا يدل على الأمر الذي برز فيه في تفسير هذا ببيان وجوه الإعجاز. والمقصود بالإعجاز هنا هو الإعجاز البياني وليس التشريعي والعلمي، إنما الإعجاز البياني. ولذلك قال ونكت البلاغة العربية وأساليب الاستعمال. إذا نستطيع أن نقيم ابن عاشور رحمه الله تعالى بأنه في جانب البلاغة في الكتب في التفاسير التي عنت بالبلاغة. ما هي التفاسير التي عنت بالبلاغة؟ ذكرها هنا، قال واهتممت أيضا ببيان تناسب اتصال الآي بعضها ببعض. نعم، قد عنى بذلك عناية فائقة دقيقة اتصال الآيات، وذلك من خلال بيان سياقات الآيات بعضها مع بعض. وهذا الباب استلهمه من كتب التفسير التي ذكرها. قال وهو منزع جليل، يعني كأنه يعده من التفاسير من الجوانب المهمة التي تكشف لك أسرار القرآن ومعانيه الدقيقة. فقال فقد عني به فخر الدين الرازي صاحب كتاب مفاتيح الغيب، فإنه عنى بالمناسبات عناية فائقة، حتى أنه قال أكثر لطائف القرآن مودعة في الترتيبات والروابط، يعني في المناسبات، ولذلك عنى به عناية كبيرة. وهذا حق، فإن الله تعالى قال كتاب أحكمت آياته، فبيان إحكام الآيات وترابطها هذا من أعظم البيان الذي يحتاجه طالب علم التفسير. قال وألف فيه برهان الدين البقاعي كتابه المسمى نظم الدرر في تناسب الآيات والسور. نظم الدرر ماذا يعني بنى تفسيره فيه؟ بنى تفسيره على مقصد السورة، يبين في مقدمة السورة مقصدا ثم يفسر السورة عليه، فيبين مناسبات السورة وفق هذا المقصد غالبا. لكنه رحمه الله تعالى قد تكلف في ذلك في مواضع كثيرة، وذلك في ظني أن البقاعي رحمه الله أبعد عن تفسير السلف وتفاسير الأثر مقارنة بغيره، لكنه إمام في ذكر المناسبات، إلا أنهما لم يأتيا في كثير من الآي بما فيه مقتنع، وهذا حق، لأنه من يستطيع أن يفي بكتاب الله عز وجل في بيان تناسبه وترابطه وأسراره. قال فلم تزل أنظار المتأملين لفصل القول تتطلع. ثم ذكر فائدة مهمة جدا تهمنا في قضية المناسبات، فقال أما البحث عن تناسب مواقع السور بعضها إثر بعض فلا أراه حقا على المفسر. لماذا؟ أتدرون لماذا؟ يعني لماذا يقول تناسب السور، مناسبة سورة مثلا البقرة لآل عمران، وآل عمران للنساء، والنساء للمائدة؟ هذا التناسب هل هو من متطلبات التفسير والمفسر؟ يقول لا هو. لماذا؟ لأنه يرى أن ترتيب السور اجتهاد من الصحابة وليس توقيفي. يرى أن ترتيب الصور اجتهاد من الصحابة، بمعنى
أن بعض السور قد لا تتناسب مع بعضها، يعني هذا ما يراه والله أعلم، إلا أنه يمكن القول في هذه المسألة حتى لا ندخل في تفاصيل، إلا أنه يمكن القول أيها الإخوة إلى أن بعض السور مترابطة، خصوصا ما جاء فيها فضائل مرتبطة ببعض كالسبع الطوال. السبع الطوال معروفة عن النبي صلى الله عليه وسلم، والمئين والمثاني والعتاق الأول والحواميم والمفصل، فذلك غالبه عن النبي صلى الله عليه وسلم وارد. مثلا لو قلنا المفصل، فإن المفصل أيها الإخوة بينه ترابط في كونه يركز على قضية الإيمان والأخلاق، وذلك أن أول ما نزل من القرآن المفصل، سور من المفصل كما قالت عائشة. وابن عباس يقول أول ما توفي النبي صلى الله عليه وسلم وقد جمعت المحكم يعني المفصل، فهو معلوم. وعمر رضي الله عنه يقول علموا أولادكم المفصل، ذلك أنه تأسيس. الحواميم تركز على قضية كبيرة جدا وهي الانتصار للقرآن، وهذا ظاهر. السبع الطوال هي من الحقيقة تحمل أصول الإيمان، أصول التشريع، وكأنها النظام الأساسي للدولة المسلمة في تشريعها. وعلى كل حال هذا لا ينضبط. يعني مثلا ما المناسبة بين التوبة ويونس؟ فيه تكلف، لأنه انتقال من السبع الطوال إلى المئين، ففيه تكلف أن تربط هذه السورة بهذه السورة. قال اهتممت، تفضل. قال رحمه الله: اهتممت بتبيين معاني المفردات في اللغة العربية بضبط وتحقيق مما خلت عن ضبط كثير من قواميس اللغة. نعم. قال رحمه الله: لم أغادر سورة إلا بينت ما أحيط به من أغراضها، لئلا يكون الناظر في تفسير القرآن مقصورا على بيان مفرداته ومعاني جمله كأنها فقه متفرقة تصرفه عن روعة انسجامه وتحجبه عنه روائح جماله. نعم. لاحظوا أيها الإخوة، هنا الآن تستطيع أن تعرف ما هو ابن عاشور أو تفسير ابن عاشور. فهو يقول اهتممت بتبيين معاني المفردات في العربية، بمعنى أنه يذكر أصول الكلمة في اللغة ويحقق في ذلك، ليس فقط ينقل عن غيره كابن فارس ومنظور والراغب وغيره، لا، وإنما يحقق ويحرر في أصل الكلمة، فهو عالم في اللغة. ثم يقول لئلا يكون الناظر في تفسير القرآن مقصورا وتحقيق بضبط وتحقيق مما خلت عن ضبط كثير منه قواميس اللغة، يعني أنه يتعقب. وهذا يدلك العالم الذي يتعقب من فوقه من كبار العلم، اعلم أنه محقق ومحرر، فهو عالم في هذا الجانب. يقول لم أغادر سورة إلا بينت ما أحيط به من أغراضها. ميزة ابن عاشور رحمه الله أنه يساعدك، يفتح لك السورة بفاتحة حقيقة شهية، وهي أنه يبين لك أغراض السورة، يعني عن ماذا تتحدث السورة. لا يتحدث عن مقصدها الكلي، وإنما يتحدث عن الأغراض المتعددة التي اشتملت عليها السورة. فأنت قبل أن تدخل تعرف أن هذه السورة تحدثت عن الجهاد، هذه السورة تحدثت عن الطلاق، هذه السورة تحدثت عن كذا وكذا، فيعطيك نظرة مختصرة عنها. نعم. كلام منشور عن تفسيره وأهم ما يميزه. قال رحمه الله تعالى: قد ميزت ما يفتح الله لي من فهم في معاني كتابه وما أجلبه من المسائل العلمية مما لا يذكره المفسرون، وإنما حسبي في ذلك على العثور عليه فيما بين يديه من التفاسير في تلك الآية خاصة،
ولست أدعي انفرادي به في نفس الأمر، فكم من كلام تنشئه مبتدئك قد سبقك إليه متكلم، وكم من فهم تستظهره وقد تقدمك إليه متفهم. وقديما قيل هل غادر الشعراء من متردم. نعم، هنا أيضا يذكر لنا ما يميز تفسيره، فيقول قد ميزت ما يفتح الله لي من فهم في معاني كتابه وما أجلبه من المسائل العلمية مما لا يذكره المفسرون. بمعنى هو ليس ناقل، هو مجدد. ابن عاشور مجدد في التفسير وليس ناقل. نعم ينقل، لكنه ينقل بتحرير ونقد وإضافة. فإذا وجدت المفسر ينقد ويحرر ويجدد فاعلم أن هذا مفسر كبير. ومثله ابن عاشور ابن عطية، ومثله أيضا القرطبي، ومثله أيضا قبلها ابن جرير، ومثله ابن كثير. ابن كثير تعقب ابن جرير. فهؤلاء أئمة. الشنقيطي رحمه الله يتعقب المفسرين، وسنأتي إلى التفاسير التي هي تعتبر محررة ومجددة في علم التفسير. نعم، فهو يقول أعطاك فائدة مهمة. أحيانا طالب العلم يقتبس ويفتح الله له بابا في الفهم، فيظن أنه لن يسبقه أحد، فيقول لم يسبقني بهذه المعلومة أحد. وما يدري أن أفهام الناس قد تسبقه ولا يدري، إنما في الذي أحاط به من الكتب. فلذلك ينبغي على طالب العلم أن لا يزعم أنه أتى بشيء لم يسبقه من قبله، وإنما يقول اجتهدت فتح الله لي فتحا لم أجده عند غيري، كما ذكر هنا ابن عاشور رحمه الله تعالى. نعم. قال رحمه الله تعالى: اعتنيت بفن دقيق لم يعطه كثير من المفسرين مزيد عناية واهتمام، ألا وهو فن دقائق البلاغة، لأن معاني القرآن ومقاصده ذات أفاني كثيرة بعيدة عن المدى مترامية الأخبار موزعة على آياته، فالأحكام بينة في هذه الأحكام، والآداب في آياتها، والقصص في مواقعها. وربما اشتملت الآية الواحدة على فنين من ذلك وأكثر. وقد نحى كثير من المفسرين بعض تلك الأفنان، ولكن فن من فنون القرآن لا تخلو عن دقائقه ونكته آية من آيات القرآن، وهو فن دقائق البلاغة، هو الذي لم يخصه أحد من المفسرين بالكتاب، كما خصوا الأفانين الأخرى. من أجل ذلك التزمت أن لا أغفل التنبيه على ما يلوح لي من هذا الفن العظيم في آية من آيات القرآن، كلما ألهمته بحسب مقدار الفهم وضاقة التدبر. نعم، هنا يذكر العلم الذي تميز فيه حقا، وهو قال علم دقيق فن دقائق البلاغة. قال لأن معاني القرآن ومقاصده ذات أفانين كثيرة، فهو يذكر مجالات التفسير في الأحكام وفي القصص وفي العقيدة وفي الآداب وغير ذلك، وكل مفسر قد عنى بجانب. فهو يقول أن هذا العلم لم يخصه أحد من المفسرين بكتاب، ولا أدري مقصده في ذلك، مع أنه استقى كتابه هذا من مجموعة من الكتب التي عنت بالبلاغة كالكشاف. والكشاف هو عمدة المفسرين في البلاغة، ما ميزه إلا البلاغة، لكنه يبدو لي أنه يقصد بذلك تتبع كل آية
بكل ما فيها من دقائق البلاغة. وحقا أنه من أوسع التفاسير التي تتبعت دقائق البلاغة في كل آية. وقد جمعنا أبواب البلاغة من كتابه في كل آية، فوجدنا الحقيقة أنه ما ترك شيئا. وسيصدر بإذن الله كتاب مهذب مختصر لابن عاشور يركز على مفاتيح والأدوات المتعلقة بالبلاغة خاصة، عسى الله تعالى أن ييسره. نعم. قال وعسى رحمه الله وعسى أن يجد فيه المطالع تحقيق مراده ويتناول منه فوائد ومنكة على قدر استعداده، فإني بذلت الجهد في الكشف عن نكت من معاني القرآن وإعجازه خلت عنها التفاسير، ومن أساليب الاستعمال الفصيح ما تصفو إليه همم النحائي، بحيث يساوي هذا التفسير على اختصاره مطولات القناطير، ففيه أحسن ما في التفاسير وفيه أحسن مما في التفاسير، وسميته تحرير المعنى السديد وتنوير العقل الجديد من تفسير الكتاب المجيد، واختصرت هذا الاسم باسم التحرير والتنوير من التفسير. هو الحقيقة قد صدق حسب علمي وتخصصي أنه قد تناول فيه فوائد ونكتا ولطائف وأسرار قل أن تجدها في غيره، بل إنك قد تستغني به عن غيره في تحليل الآيات ودقائقها وأسرارها شيئا عجبا، يذكر اللفظة ومعناها ودلالاتها وإشاراتها وإيماءاتها، وهذا شيء حقيقة فتح من الله تعالى. فهو يرى أنه عنى به عناية كبيرة، ولذلك أيها الأخوة كم بقي في تفسيره هذا؟ قرابة 40 سنة وهو يحرر فيه ويراجع فيه ويضيف فيه بحيث يسبق من سبقه. نعم. رؤية عاشور بعض طوائف المفسرين ومناهجهم وأهم التفاسير عنده. قال رحمه الله تعالى: الناس حول كلام الأقدمين أحد رجلين، رجل معتكف. عفوا في تسميته لاحظوا أنه سماه مطولا ثم اختصره، فقال: سميته تحرير المعنى السديد. ماذا يقصد بهذه الجملة؟ تحرير المعنى السديد، يقصد بذلك أنه يحرر لك المعنى تحريرا بالغا من أصله اللغوي وما ورد عن الآثار عن الصحابة، فهو يحرر المعنى الصحيح بذكر الخلاف والترجيح وأدلة الترجيح. هذا جانب عظيم من جوانب التفسير أصلا، جانب تحقيق المعنى. ثانيا وتنوير العقل الجديد. ماذا يقصد بذلك؟ يقصد بذلك أنه يستنطق كتاب الله تعالى بعلوم حديثة وأفهام جديدة واستنباطات لطيفة وأسرار بديعة، فهو يعطيك الأصل والثمرة، يعني بمعنى المعنى الأساس، ويعطيك ما وراءه من دلالات واستنباطات ولطائف ونحو ذلك. نعم. قال رحمه الله تعالى: الناس حول كلام الأقدمين أحد رجلين، رجل معتكف فيما شاده الأقدمون، وآخر آخر بمعوله في هدي ما مضت عليه القرون، وفي كلتا الحالتين قر كثير، وهنالك حالة أخرى ينجل بها الجناح الكثير، وهي أن نعمل إلى ما شاده الأقدمون فنهذبه ونزيده، وحاشا أن ننقضه أو نبيده، عالما بأن غمس تصفيل بأن غمص فضلهم، عالما بأن غمص كذا ولعله غمص فضلهم كفران للنعمة،
مزايا سلفها ليس من حميد خصال الأمة. نعم، هو يذكر بأن المفسرين من يأتيك بنقل عمن سبق، يعني يذكر لك الأقوال مثل الماوردي يذكر لك أقوال من سبق، لا يحرر لا يرجح، يريد أن يجمع لك أقوال السابقين، كابن الجزي في زاد المسير مثلا يذكر لك الأقوال غالبا لا يرجح. ثم يقول وآخر أخذ بعوله في هدم ما مضت عليه القرون، يعني نقد السابقين وهدم أقوالهم أو نحو ذلك. وفي كلتا الحالتين ضرر كثير، وهنالك حالة أخرى ينجبر فيها الجناح الكثير، وهو أن نعمد إلى ما أشاده الأقدمون فنهذبه ونزيده، وحاشا أن ننقضه. وهذا يدل على أنه يحترم من سبقه وخاصة من علماء السلف. نعم. ثم هنا يذكر لك أهم التفاسير التي نقل عنها والتي عنى بها. تفضل. قال رحمه الله تعالى: والتفاسير وإن كانت كثيرة فإنك لا تجد الكثير منها إلا على عالة على كلام سابق، لا تجد إلا عالة على كلام سابق، على كلام سابق، أي نعم، على كلام سابق. لا تجد الكثير منها إلا عالة على كلام سابق، بحيث لا حظ لمؤلفه إلا الجمع على تفاوت بين اختصار وتطبيق. وإن أهم التفاسير تفسير الكشاف والمحرر الوجيز لابن عطية، ومفاتيح الغيب فخر الدين الرازي، تفسير البيضاوي الملخص من الكشاف، ومن مفاتيح الغيب بتحقيق البديع، وتفسير الشهاب الألوسي، وما كتبه الطيبي وما كتبه الطيبي والقزويني والقطب التفتزاني على الكشاف، وما كتبه الخفاجي على تفسير البيضاوي، وتفسير أبي السعود، وتفسير القرطبي، والموجود من تفسير الشيخ محمد بن عرفة التونسي من تأليف تلميذه الكبي، وهو بكونه تعليقا على تفسير ابن عطية أشبه منه بالتفسير، لذلك لا يأتي على جميع هذه القرآن تفاسير الأحكام، وتفسير الإمام محمد بن جرير الطبري، وكتاب لغة التنزيل المنسوب لفخر الدين الرازي، وربما ينسب للراغب الأصفهاني. وقد أعرضت عن العزم إلى هذه التفاسير لقصد الاختصار. نعم، هذا يدلك على أن هذه التفاسير هي أمهات التفاسير عنده، وإنما ذكر منها ما يتعلق باللغة والبلاغة خاصة. ولذلك لاحظ أنه افتتحها بالكشاف والمحرر الوجيز. المحرر الوجيز حقيقة هو كتاب عظيم. الكشاف معروف أنه في البلاغة، لكن المحرر الوجيز هو في تحرير القول الصحيح، وقد عنى بأقوال السلف والترجيح، ويتعقب ابن جرير وعبارته متينة مختصرة جامعة، فهو يعتبر من أمهات التفاسير. لاحظوا. ومفاتيح الغيب هو تفسير عظيم، تفسير الرازي مع ما فيه من مآخذ. قال والألوسي أيضا ممن عنى بذكر الدلالات والإشارات، وإن كان أيضا لديه إشكال في قضية هذه الإشارات الباطنية. والطيبي والقزويني والقطب والتفتزاني في حاشية الكشاف، والخفاجي في حاشية البيضاوي. هذه الكتب التي ذكرها يا إخوان الكرام حقيقة هي تعتبر من أمهات الكتب في تفسير الرأي وتحرير المسائل. ولكنه لم يذكر من الكتب التي عنت بتفسير السلف إلا ابن جرير وابن أبي حاتم في كتاب في موضع آخر، وابن عطية أيضا في ما سبقه. لذلك هو لا يعتبر من التفاسير التي عنت بالمأثور، مع أنه يذكر أقوال السلف، إنما يركز على الجوانب
تفسير الرأي، وخاصة ما يتعلق باللغة والبلاغة. وذكر لك فائدة، قال: وقد أعرضت عن العزو إلى هذه التفاسير، ولذلك قد ينقل ولا يعزو اختصارا. نعم. ما سبق هو الحقيقة افتتحه كفاتحة لكتابه، لكن الآن سنذكر ما يتعلق بالمقدمات في علوم التفسير. نعم. المقدمة الأولى للتفسير والتأويل وكون التفسير علما. تعريف التفسير: قال رحمه الله تعالى: لغة التفسير مصدر فسر بتشديد السين وتخفيفها، وكلاهما فعل متعد بالتضعيف ليس للتعدية. والفسر الإبانة والكشف لمدلول كلام أو لفظ بكلام آخر. لا شك أن فسر على وزن فعل، وفعل للتكثير غالبا، وقد يكون المراد الكثرة الحقيقية والمجازية. اصطلاحا: هو اسم للعلم الباحث عن معاني ألفاظ القرآن وما يستفاد منها باختصار أو توسع، وهو بيان مراد الله تعالى من كلامه. هنا الحقيقة يهمنا أن نعرف ما هو مصطلح التفسير عند ابن عاشور. المفسرون أيها الإخوة حينما ننظر إلى تعريف التفسير فإنهم ينظرون إليه من زاويتين: زاوية المتعلقة بالمعنى تحقيق المعنى، يعني بيان المعنى المراد، هذا هو أصل التفسير، فلا يدخل فيه الاستنباط، ولا يدخل فيه ما ليس متعلق تحرير المعنى، فالدلالات والاستنباطات كلها ليست داخلة فيه. ومنهم من يرى كالزركشي في البرهان، قال: هو بيان كتاب الله المنزل على رسوله المتعبد بتلاوته واستخراج أحكامه وحكمه، فأدخل في التفسير الاستنباطات واللطائف والحكم والأسرار. يجب أن نعرف هذه المسألة. ابن جرير رحمه الله تعالى ومن سلك سبيله هو يرى أن التفسير فقط هو تحرير المعنى، ما وراء ذلك ليس بالتفسير. والمفسرون المتأخرون منه القرطبي وغيره يرون أن هذا داخل فيه. ماذا يرى ابن عاشور؟ لاحظوا، بعد أن بينها في اللغة قال: اصطلاحا هو اسم للعلم الباحث عن بيان معاني ألفاظ القرآن. هذا في ماذا؟ في تحقيق المعنى. قال: وما يستفاد منها باختصار أو توسع. ماذا يقصد؟ يعني الاستنباط وما يتعلق به. فبهذا يرى أن مصطلح التفسير يسع ذلك كله. ثم قال في كلام مهم: هو بيان مراد الله من كلامه. ما الفرق بين الأول والثاني؟ الثاني أراد به بيان مقصد القرآن، الغرض من الآيات، ولذلك هو يقول إن مهمة المفسر هو بيان المقصود. فهنا قال: بيان مراد الله من كلامه. ومراد الله من كلامه قد لا يتحقق بذكر معنى اللفظة. يعني إذا قلنا مثلا والعاديات ضبحا، فالعاديات هي الخيل التي تعدو إلى الجهاد، وقيل هي الإبل التي تسير إلى الحج، وهو قول وإن كان عن السلف إلا أنه أضعف من الأول. التحقيق أنها يعني الراجح أنه الخيل، لأن عادة الجهاد يكون بالخيل. طيب، هل هذا تحقيق معنى؟ لكن تحقيق المراد هو ما مراد الله بقوله بالقسم والعاديات ضبحا. هنا هو المراد به الإشارة إلى هذا المخلوق الذي يؤلفه صاحبه فيسير به
غايته التي يريدها. فكأن الله تعالى يقول: أين أنت أيها الإنسان من هذا المخلوق الذي يطيعك؟ فلماذا لا تطيع ربك؟ ولهذا جاء جواب القسم بقوله: إن الإنسان لربه لكنود. جواب القسم مرتبط بالقسم. فبين تحقيق المراد وتحقيق المعنى فيه علاقة، ولكن ينبغي أن نعي أن الأصل والغاية هو تحقيق المراد لفهم كتاب الله ومراده. طيب، تفضل. الفرق بين التأويل والتفسير. قال رحمه الله تعالى: من العلماء من جعلهما متساويين، وإلى ذلك ذهب ثعلب وابن الأعرابي وأبو عبيدة، وهو ظاهر كلام الغالب، ورجحه ابن عاشور. ومنهم من جعل التفسير على المعنى الظاهر والتأويل المتشابه، ومنهم من قال التأويل صرف اللفظ عن ظاهر معناه إلى معنى آخر محتمل لدليل فيكون هنا بالمعنى الأصولي. وهذه كلها اصطلاحات لا مشاحة فيها، إلا أن اللغة والآثار تشهد للقول الأول، لأن التأويل مصدر أوله إذا أرجعه إلى الغاية المقصودة، والغاية المقصودة من اللفظ هو معناه ما أراده منه المتكلم به من المعاني. ويؤيد ذلك قول النبي صلى الله عليه وسلم في دعائه لابن عباس رضي الله عنهما: اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل، أي فهم معاني القرآن. فسار التفسير على أنه لا يطلق إلا على ما فيه تفصيل معنى خفي معقول. نعم، هنا مسألة أراد المؤلف أن يبين مصطلحات المرادفة للتفسير، ومنها التأويل. فما الفرق بينهما؟ على 3 أقوال. القول الأول أن التفسير والتأويل واحد، وهذا ما يذهب إليه ابن جرير رحمه الله في قوله: القول في تأويل كذا، في تأويل قول الله تعالى كذا. فهو يرى أن التأويل والتفسير واحد. ومنهم من يرى أن التفسير للمعنى الظاهر، كما قلنا في العاديات أن العاديات هي الخيل، والتأويل هو المعنى الباطن أو المعنى المقصود المراد، المعنى المقصود أو المراد، وهو معنى خفي، كما ذكرنا في الغرض من قوله: والعاديات ضبحا. ومثله قول عمر رضي الله تعالى عنه للشيوخ بدر: ما تقولون في إذا جاء نصر الله والفتح؟ هو لا يريد تفسيرا، هو يريد تأويلا، فإنهم يفهمون المراد، يفهمون المراد العام: إذا جاء نصر الله والفتح. فقال بعضهم: أمرنا إذا نصرنا وفتح علينا أن نحمد الله ونستغفره. هذا المعنى العام. قال: كذلك تقول ابن عباس؟ قال: لا، هو أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم علمه إياه. يعني تحرير المراد هنا، تحرير المراد الأصلي في نزول هذه الآية أن الله تعالى يريد إبلاغ رسوله صلى الله عليه وسلم بأجله أو بقرب أجله، فهذا تأويل، قد نسميه تفسير. وهذا الفرق الحقيقة بين التفسير الظاهر المرتبط باللفظ والتفسير المتعلق بالمراد والمقصود. ثم قال: ومنهم من قال التأويل هو صرف اللفظ عن ظاهر معناه إلى معنى آخر محتمل، وهو هذا على مصطلح الأصوليين، لا يأتي معنا في التفسير. التأويل هو صرف اللفظ عن ظاهره إلى معنى آخر. نعم، قد يأتي في تأويل الصفات فيؤولونها بغير ظاهرها، لكن المصطلح بعمومه التأويل والتفسير يرى ابن عاشور أنه لا فرق بينهما،
إلا أنه في الحقيقة فرق بينهما، بمعنى أنه جمع بين التفسير والتأويل، فيقول لأن التأويل مصدر أوله إذا أرجعه إلى الغاية المقصودة، والغاية المقصودة من اللفظ هو معناه وما أراده منه المتكلم، لاحظ، به من المعاني. فهو الآن كأنه يقول أن التأويل هو بيان المراد والمقصود، والتفسير هو بيان المعنى وتحقيقه. ولهذا قال في آخر كلامه: فساوى التفسير على أنه لا يطلق إلا على ما فيه تفصيل معنى خفي معقول. إذن التأويل معنى خفي والتفسير معنى ظاهر. وعلى كل حال يعني التفسير يطلق على هذا حتى على المعنى الخفي، لكنك إذا أردت التفريق بينهما فهذا هو الفرق، والله أعلم. نعم. موضوع التفسير. قال رحمه الله تعالى: ألفاظ القرآن من حيث البحث عن معاني ما يستنبط منه. نعم. موضوع التفسير كعلم ما هو موضوعه؟ موضوعه ألفاظ القرآن من حيث تلاوتها؟ لا، من حيث البحث عن معانيه. إذن موضوع التفسير هو ألفاظ القرآن من حيث بيان المعاني. وهذا القسم الأول اللي قلت لكم تحقيق المعنى، قال وما يستنبط منها، وهذا تحقيق ما يتعلق بالمراد والاستنباط ونحو ذلك. إذن هو يتجه إلى هذا الاتجاه، فيرى أن التفسير تحقيق للمعنى وبيان للدلالات والاستنباطات. نعم. منزلة علم التفسير. قال رحمه الله تعالى: التفسير أول العلوم الإسلامية الأخرى، إذ قد ظهر الخوف فيه في عصر النبي صلى الله عليه وسلم. ثانيا، هو رأس العلوم الإسلامية على التحقيق كما قال البيضاوي. نعم. حينما قلنا موضوع التفسير هو ألفاظ القرآن من حيث البحث عن الألفاظ، فإننا لو قلنا من هو المفسر؟ فنقول إما المفسر هو الذي يعتني ببيان المعنى، أو المفسر الذي أيضا هو يستنبط من معاني كتاب الله. فأنت إذا أتيت إلى علم التفسير فينبغي أن تجعل هذين الأمرين في نفسك وأنت تطلب علم التفسير، فيكون من همك تحقيق المعنى، ويكون من همك الاستنباط ودلالات الآيات. طيب، وبذلك تحتاج إلى الأدوات التي تعينك على هذا وهذا. فالذي يعينك على هذا، على تحقيق المعنى، هو اللغة والآثار، والذي يعينك على تحقيق الاستنباط هو البلاغة وأصول الفقه، دلالات الألفاظ ونحو ذلك، وهذا سيأتي. بذلك ينبغي على طالب العلم أن يعرف كيف يأتي العلم من أبوابه، كيف يأتي العلم، بيت التفسير من أبوابه. فإن أراد تحقيقا للمعنى فعليه باللغة والآثار كما ذكر قبل، اللغة والآثار، وسيأتي استمداد التفسير. وإن أراد الاستنباط فعليه بأصول الفقه، دلالات الألفاظ وأساليب البلاغة واللغة. نعم. سر كون التفسير أمر العلوم الظهورة. قال رحمه الله تعالى: لأنه قد دخل في الإسلام من لم يكن عربيا سديا، فلازم التصدي ببيان معاني القرآن لهم. التفسير هو أول العلوم بلا شك. لماذا؟ وابن عاشور لم يشير إلى هذا، لأن وظيفة النبي صلى الله عليه وسلم هي بيان القرآن لتبين للناس ما نزل إليهم. إذن علم التفسير وبيان القرآن هو أول علم وأول واجب على النبي صلى الله عليه وسلم. لكن هنا مسألة لم يشير إليها ابن عاشور، أشار إليها
أشار إليها ابن تيمية في مقدمة التفسير. هل فسر النبي صلى الله عليه وسلم القرآن كله؟ هل بين النبي صلى الله عليه وسلم القرآن كله؟ لو قلنا أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يفسر القرآن كله لكنه بينه كله، فكيف ذلك؟ شيخ الإسلام يقول أن النبي صلى الله عليه وسلم قد بين القرآن بيانا كاملا، لأنه لو لم يبين ذلك لم يقم بالواجب الذي عليه في قوله لتبين للناس ما نزل إليهم. والبيان هنا يجب أن يكون كاملا. فما الجواب؟ تفضل. وضع أساسيات أو بين للصحابة ما الأشياء اللي هي العامة اللي من خلالها يستطيع المفسر أن يستخرج بقية الأحكام. يعني أعطاهم الأدوات والمفاتيح. نعم، لكن الأحكام الأساسية يعني لابد أن تظهر الأمة بيانها. أما الأشياء اليسيرة اللي تحتاج إلى يعني أصول العلم بينه، كل ما يحتاجه وما يحتاج إلى اجتهاد لم يبينه. لا، كل ما يحتاجه المسلم بشكل عام، لكن الإعجاز اليسير يعني. طيب، فيه جواب آخر؟ تفضل. حسب رأيي نعم. أنه تفسير الرسول صلى الله عليه وسلم للآيات نزلت عليه كانت قليلة ومعدودة. والقرآن نزل بلغة العربية. نعم، أحسنت. يفهمها القوم. صح. فهم كانوا هو نزل إعجاز باللغة العربية لهم. صحيح. يفهموا يعني. طيب، كيف نقول إذا كانوا أهل لسان عربي مبين الصحابة في أول ما نزل، فإنهم لا يحتاجون إلى بيان اللغة، هم أهل لسان عربي مبين لا يحتاجون إلى بيان اللغة. فعلى هذا القول، والأخ من تونس وابن عاشور تونسي، ابن عاشور يرى أن التفسير ابتدأ يعني من أول العلوم لكون الخوض فيه واختلاط اللغات ابتدأت بعد الفتوحات فاحتاج إلى البيان. لكن هناك يعني جاء بيان آخر، هو أن النبي صلى الله عليه وسلم بين القرآن بيانا كاملا بأقواله وأخلاقه وأفعاله وتقريراته وسيرته، كلها بيان، حتى أن الشافعي يقول كل ما بينه النبي صلى الله عليه وسلم من أحكام هو ممن تزعه من القرآن. فكل ما جاء في السنة هو بيان للقرآن. ولذلك لو تتبعت بعض الآيات ستجد بعض الأحاديث يفسرها تفسيرا، وهذا مجال عظيم لو تتبعه الإنسان طالب العلم. أما قولنا بأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يفسر القرآن تفسيرا كاملا، أن المقصود بالتفسير تفسير الألفاظ، والنبي عليه الصلاة والسلام بين لأصحابه ما أشكل عليهم، كما أشكل عليهم قوله تعالى الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم، أشكلت عليهم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه، أشكلت عليهم. فكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود، أشكلت على عدي. فما يأتيه من الصحابة من الإشكال يبينه. هذا في قضية التفسير. لكن قضية البيان قد بينه بيانا كاملا بأخلاقه وأقواله وتقريراته وسيرته. نعم. هو من صنف بالتفسير قال رحمه الله تعالى ومن صنف به عبد المنصور غير المكي. لا، قبل ذلك سر كون التفسير أول العلوم. قرأتها؟ نعم. سر كون التفسير أول العلوم ظهورا، قال إنه قد دخل في الإسلام من لم يكن عربي. نعم، أحسنت. تفضل. وجه دخول التفسير في مسمى العلم. قال رحمه الله تعالى معلوم أن مباحث التفسير ليست بقضايا يبرهن عليها فما هي بكلية، بل هي تصورات جزئية غالبة، لأنه تفسير الألفاظ واستنباط معاني. وأما تفسير الألفاظ فمن التعريف اللفظي، واستنباط المعاني من دلالة الالتزام، وليس ذلك من القضية. فلذلك فإن عد التفسير علما بناء على هذا الاصطلاح مبني على التسامح في الألفاظ. نعم. قال
قال أول من صنف في التفسير عبد الملك بن جريج، يعني أول فمن أن ألف يقصد بالتفسير إيش؟ كاملا، وإلا من قد سبقه في ذلك مجاهد ومقاتل وغيرهما. فمجاهد رحمه الله يقول قد عرضت المصحف على ابن عباس آية أسأله عنها، فهو يكتب لكنه لم يدون كل التفسير، لم يخرج لنا تفسيرا كاملا قبل عبد الملك بن جريج. ثم جاء بعده ابن جرير الطبري الذي حوى من سبقه ممن ألف في التفسير. ثم توجه المؤلف إلى هل علم التفسير علم أم ماذا؟ ويقصد بالعلم هو العلم الذي يرجع إليه في تكوين الملكة ونحو ذلك، هو مثل علوم الآلة، علم أصول الفقه، علم اللغة وهكذا. فهو يقصد هل علم التفسير علما؟ يقول أن مباحث التفسير ليست بقضايا يبرهن عليها، فما هي بكلية، يعني التفسير هو اجتهاد إلا ما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم قطعا، يعني مما صح عن النبي صلى الله عليه وسلم فهو لا يمكن أن فهو كلي. لكن ما ورد عن الصحابة فهو اجتهاد، وما ورد عن التابعين فهو اجتهاد، ولذلك يختلفون في المسألة. إذن هو تصورات جزئية غالبة. ويقصد بالتصورات الجزئية هو أن بعض السلف يأتيك بالآية بمثال فيقول منهم سابق بالخيرات الذي يدرك تكبيرة الإحرام، هو نظر إليها في جزئية، في مثال منها نعم، وليس في إحاطة. يقول لأنه تفسير ألفاظ أو استنباط معاني. لاحظ، خلكم معي في هذه المعادلة، الألفاظ والاستنباط، تفسير ألفاظ واستنباط معاني. أما تفسير الألفاظ فمن التعريف اللفظي، يعني تفسير الألفاظ من أين تأتي به؟ من تحليل اللفظة نفسها. مثلا قوله تعالى ذلك الكتاب، ذلك تحليل ذلك الإشارة للبعد، لا ريب تحليل الريب. فهو يقول أن تفسير الألفاظ من التعريف اللفظي. واستنباط المعاني من دلالة الالتزام والتضمن، يعني أن وراء هذه اللفظة إشارة دلالة النصية ودلالة التضمن ودلالة اللزوم. وكما قال السعدي رحمه الله تعالى هي دلالة النصية ما نصت عليه الآية وما يسبقها مما يلزم مما تستلزمه وما يترتب عليها من آثار. مثال قوله تعالى إن الله يأمر بالعدل، الدلالة النصية هي وجوب العدل، ما يلزم من ذلك وجوب العلم بالشريعة، كيف تعدل إلا بالعلم بالشريعة، أليس كذلك؟ وما يترتب على ذلك الأمن وإعطاء الحقوق، فكل ذلك داخل في دلالات النص. لاحظوا، لكن التفسير هو دلالة اللفظ نفسه ومعناه، معنى اللفظة. نعم. مصورات عد التفسير من العلوم. قال رحمه الله تعالى لما كانت مباحث التفسير منشأ القواعد الكلية وسببا لاستخراجها صار البحث فيها علما. ثانيا كون مباحث العلوم الشرعية مفيدة كمالا علميا لمزاولها صار البحث فيها علما. التفسير أعلى العلوم الشرعية في ذلك. الثالث تبرع المعاني عن التعاريف اللفظية نزلها منزلة الكليات، والاستدلال على إفادتها تلك المعاني بالشعر والقواعد ونحو ذلك يبرهن على كونها مسائل وقضايا ومباحث التفسير، ومباحث التفسير تدخل في ذلك، فكان ذلك علما.
الرابع لما كان تفسير القرآن لا يخلو من قواعد كلية في أثنائه كقواعد النسخ من آية ما ننسخ الآية وقواعد التأويل من آية وما يعلم تأويله إلا الله الآية فسمي مجموع ذلك علما تقديميا. نعم. الخامس اشتمال التفسير على كليات الشريعة يجعله علما وكون بعض التفاسير تتقصى معاني القرآن فقط لا يعارض ذلك. السادس لما كان اشتغال علماء الإسلام بالتفسير هو المتقدم على سائر العلوم الشرعية كأصول الفقه والكلام والفقه ونحوها وكان يفيد من اشتغل به ملكات كلية يدرك بها سبيل القرآن ودقائق نظمه كان علما على سبيل القول. هو يريد بهذا أن يحقق علم التفسير. كيف اعتبر علما؟ هل هو بما تضمنه من قواعد يرجع إليها في تكوين الملكة بما يعين الباحث والدارس لفهم القرآن والسنة، أو هي مباحث اجتمعت فأصبحت علما، أو هي كما قال قواعد كلية استنبطت من بعض الآيات فأصبح هو علم من هذا الجانب. كأنه يريد بذلك أن يقول لك أن العلم هو الذي ينطلق منه ويستمد منه العالم في نظره. التفسير هو نظر، كيف يكون علما؟ التفسير هو نظر واستنباط وتحليل، فكيف يكون علما يرجع إليه في تكوين الملكة للنظر في كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فهو يقصد بذلك هل يوازن علم التفسير بعلم اللغة وعلم الأصول؟ علم اللغة وعلم الأصول هما علوم آلة، فكيف يصبح علم التفسير علم آلة؟ هو يقصد ذلك. كيف يكون علم التفسير كيف فهمتم أنتم؟ كيف يكون علم التفسير علم آية من علوم الآلة؟ إذا نظرنا إليها من حيث القواعد الكليات، نعم هذا نعم، أو نظرنا إليه من حيث العلوم التي اشتمل عليها كالناسخ والمنسوخ والقراءات والنزول ونحو ذلك، فهو بذلك علم نحتاجه نستمد منه. تفضل. مسالك العلماء في تفسير القرآن. قال رحمه الله تعالى: منهم من سلك مسلك نقل ما يؤثر عن السلف، وأول من صنف في هذا المعنى مالك وأنس رحمه الله، وأشهر أهل هذه الطريقة فيما هو بأيدي الناس محمد بن جرير الطبري. وكون جرير الطبري سلك مسلك التفسير بالمأثور لا يعني أنه كان مجرد ناقل ومسلم، بل كانت له في تفسيره ترجيحات بناها على قواعد متينة في علم التفسير، بخلاف ما يقتصر على النقل كابن أبي حاتم في تفسيره. نعم. تفضل. ومنهم من سلك مسلك النظر كأبي إسحاق الزجاج وأبي علي الفارسي. نعم. حقيقة يعني ونحن ندخل في المقدمات الحقيقة تدرك عظمة ابن عاشور، وأنه بحر، وأنه عالم كبير، وأنه ملم. ولذلك يعني هذه المقدمات تشحذ ذهنك وهمتك إلى الدخول في هذا التفسير، وتقوي عزمك لأن تأخذ بأدواته الصحيحة فتسلك به مسلكا صحيحا. يعني المقدمات في النهاية حقيقة تعطي طالب العلم قوة وعزيمة على أخذ التفسير بأدواته الصحيحة ومفاتيحه التي عنى بها العلماء.
هنا يذكر ابن عاشور أن من المفسرين من سلك من يذكر أثار السلف فقط، ثم ذكر ابن جرير فقال وأشهر أهل هذه الطريقة. شوف، هو الآن يعتبر ابن جرير هو إمام، وابن جرير رحمه الله تعالى هو عمدة التفسير بالإجماع، هو إمام المفسرين كما يسمى، ما ذكره النووي، وهو عمدة المفسرين وهو مرجعهم. وابن جرير رحمه الله ليس من التفاسير المأثورة فقط، فإذا قيل التفاسير المأثورة قيل ابن جرير، ليس هو فقط في التفسير المأثور، فإنه يحقق ويرجح ويناقش ويذكر أدوات عظيمة في اللغة والقواعد والأصول. ولذلك قال هنا بناها على ترجيحات، بناها على قواعد متينة. فلهذا أيها الإخوة، الذي يريد أن يبني نفسه بالتفسير الذي يعنى بتحقيق المعنى فعليه بقواعد التفسير. وأهم من عنى بها في عصرنا الحاضر الدكتور مساعد الطيار وفقه الله، بل إن الدكتور مساعد يعني ما تميز إلا من خلال ابن جرير، فإنه تربى عليه وتتلمذ عليه بقراءته واستخلاصه. لذلك من يريد أن يكون محققا ومحررا للمعنى فعليه بطريقة ابن جرير في فهم القواعد والأدوات اللغة التي تحرر لك المعنى تحريرا صحيحا. ثم قال ومنهم من سلك مسلك النظر، يعني الاجتهاد، تفسير بالرأي، ولم يعتني باللغة بالأثر، كالزجاج فإنه عنى باللغة، وأبي علي الفارسي صاحب كتاب صاحب معجم مقاييس اللغة الذي يعتبر هذا الكتاب من أبرز الكتب في أصول اللغة، اشتقاق الكلمة وأصولها. فإنك إذا أردت أن تعرف مثلا الفلق ما أصلها، فهو يذكر لك الفلق له أصلان، القوة لها 3 أصول، وهكذا، فهو أصل في اللغة، أصل في اللغة. نعم. وغيرها من التفاسير كثيرة التي ذكرها ابن عاشور، الكشاف والرازي والقرطبي وابن عربي وغيرهم، كلهم يتجهوا إلى هذا الاتجاه. نعم. المقدمة الثانية استبدال علم التفسير. المراد باستبدال علم التفسير قال رحمه الله تعالى: استبدال العلم يراد به توقفه على معلومات سابق وجودها على وجود ذلك العلم عند مدونه لتكون عونا لهم على إتقان تدوين ذلك العلم، فالاستبدال ما يتوقف عليه تقومه. يعني ما الذي تحتاجه يا طالب العلم من العلوم والأدوات التي تمكنك لتكون مفسرا؟ هذا معنى الاستمداد. يعني ما هي المجالات التي نستمد منها لنفسر، لنكون مفسرين؟ كيف تصنع نفسك مفسرا؟ هذه المقدمة من أهم مقدمات ابن عاشور، من أهم مقدمات ابن عاشور، فإنه يذكر لك العلوم التي هي مرجعك في صناعة ملكة التفسير. نعم. قال العلوم التي يستمد منها علم التفسير قال رحمه الله تعالى: استبدال علم التفسير من المجموع الملتزم من علم العربية وعلم الآثار ومن أخبار العرب وأصول الفقه. قيل وعلم الكلام قيل وعلم الكلام وعلم القراءات. نعم. أول علم وأهم علم في التفسير هو علم العربية، لسان عربي مبين. فإذا كنت أنت ملما بهذا اللسان فإنك قادر على التحقيق والتحرير والغوص فيه، علم العربية. ولهذا
عظم العلماء علم العربية، كما ذكر بعضهم أن من علمت أنه يفسر القرآن بغير العربية فقد جعلته نكالا، وروي هذا عن عمر، هو يبين القرآن بغير العرب، يتكلم القرآن غير عالم بلغة العرب، جعلته نكالا. ذلك أن لا يمكن بيان القرآن بغير اللغة بلسان عربي مبين. ثم ذكر الآثار، مع أن الآثار أولى، لأن الآثار يدخل فيها الأحاديث حقيقة الآثار، ولهذا بعدها قال والآثار يدخل فيها الحديث، فالآثار يدخل فيها السنة وأقوال الصحابة وأقوال التابعين، وهذه مصادر التفسير الأساسية، فإن العلم بها أهم العلم. إنما جعل اللغة أولى لاعتمادها أو لتركيزها على اللغة، ولكون اللغة يعني أصل اللسان هو العربية، فجعلها أولا. ثم قال ومن أخبار العرب. أخبار العرب يدخل في اللغة، لكنه من عاداتهم وأساليبهم وأحوالهم، هذا مما يعين. وأصول الفقه، أصول الفقه يعين على ماذا؟ يعين على أمرين، يعين على استنطاق القرآن، يعني على النظر بالقواعد، قواعد الأصولية، فينظر بها إلى التفسير، وهذا داخل في تحقيق المعنى. والقسم الثاني من أصول الفقه هو دلالات الألفاظ، اللي هي المنطوق والمفهوم واللازم والتضمن، دلالات الألفاظ بعمومها، هذه يستعين بها المفسر على ماذا؟ على الاستنباط. يعني أصول الفقه فيه أمر يتعلق بتحقيق المعنى، وهي القواعد، قواعد العموم مثلا ونحوها، وفيه دلالات الألفاظ، هذه يستعين بها على تحقيق الدلالة والاستنباط. قال وقيل علم الكلام. علم الكلام هو علم المنطق والعقل والأدلة العقلية ونحو ذلك، وبه يعني ينظر الإنسان إلى تحليل الكلام، تحليل اللفظ من حيث منطقه، ومن حيث استنطاق العقل في مفهوم الآية ودلالاتها ونحو ذلك، ولهذا هو تابع لا أصل. وعلم القراءات، لأن علم القراءات ما هو متعلق بالتفسير، كما سيأتي بعد قليل في مقدمة خاصة للقراءات، أن من القراءات ما هي تفسير القراءة، ما هي متعلقة بمعنى الآية. نعم. ثم بدأ في أثر اللغة العربية ابتداء. نعم. أثر اللغة العربية وقواعدها في علم التفسير. أولا قال رحمه الله تعالى: أما العربية فالمراد منها معرفة مقاصد العرب من كلامهم وأدب لغتهم، سواء حصلت تلك المعرفة بالسجية والسرقة أم حصلت بالتلقي والتعلم. ثانيا إن القرآن كلام عربي، فكانت قواعد العربية دقيقة لفهم معانيه، وبدون ذلك يقع الغلط وسوء الفهم لمن ليس بعربي السرقة. ثالثا ونعني بقواعد العربية مجموع علوم اللسان العربي، وهي مفهوم اللغة والتصريف والنحو والمعاني والبيان، ومن وراء ذلك استعمال العرب المتبع من أساليبهم في خطبهم وأشعارهم وتراكيب لقائهم. رابعا ومن قال إنه لا يحتاج إلى لسان العرب في علم التفسير رد عليه الرشد بقوله: هذا جاهل ولا يصح شيء من أمور الديانة والإسلام إلا بلسان العرب. خامسا وأما استعمال العرب فهو التملي من أساليبهم في خطبهم وأشعارهم وأمثالهم وعوائدهم ومحادثاتهم. نعم. هنا يذكر لك أهمية اللغة العربية في بيان القرآن، فيقول لك أن العربية المراد بها معرفة مقاصد العرب في كلامهم، يقصدون بهذه الكلمة كذا وكذا، وأدب لغتهم، سواء حصلت تلك المعرفة بالسجية والسليقة من حيث النطق، أو حصلت بالتلقي والتعلم من حيث الاكتساب. فاللغة يمكن تكتسبها
مثلا بمخالطة أهل اللغة فتأخذ اللغة منهم، وإما تعلم أدوات اللغة وقواعد اللغة وأساليب العرب ونحو ذلك فتكتسبها اكتسابا. ثم قال إن القرآن كلام عربي فكانت قواعد العربية طريقا لفهمه. لما أن هذا الكلام عربي فصيح فإن قواعد العربية التي اتبعها وسلكها العرب طريق لفهم معانيه، وبدون ذلك يقع الغلط. ثم قال ماذا نعني بقواعد العربية التي ينبغي لطالب التفسير أن يعتني بها؟ لاحظ متن اللغة يعني أصل اللغة، الأصل اللغوي والاشتقاق من حيث المفردة وأصلها واشتقاقها، والتصريف تصريف الكلمة والجملة الفعلية والجملة ونحو ذلك، والنحو أدوات النحو معروفة، والإعراب قد يدخل في النحو، والمعاني والبيان وهو البلاغة. ومن وراء ذلك استعمال العرب المتبع من أساليبهم في خطبهم، يعني عادة العرب، يعني بذلك عادة العرب. نعم تفضل. سبق من علم المعاني والبيان لهما اختصاص بالتفسير. قال رحمه الله تعالى لأنهما وسيلة لإظهار خصائص البلاغة القرآنية وما تجتمع عليه الآيات من تفاصيل المعاني وإظهار وجه الإعجاز، ولذلك كان هذان العلمان يسميان بالتقدم بالقديم علم دلائل الإعجاز. من لم يعرف هذين العلمين إذا شرع في تفسير القرآن واستخراج لطائفه أخطاء غالبا، وإن أصاب نادرا كان مخطئا في إقدامه عليه كما قال السكاكي. نعم هو يريد أن يبرز لك العلم الذي عنا به وهو علم البلاغة، فيقول لأنهما وسيلة لإظهار خصائص البلاغة القرآنية وما اشتملت عليه الآيات من تفاصيل، شوف لاحظ كلمة تفاصيل المعاني، وإظهار وجوه الإعجاز البياني. ثم ذكر أن هذا العلم يسمى بدلائل الإعجاز، يعني يقصد بالإعجاز البياني كما سماه عبد القاهر الجرجاني في كتابه، وهو ممن أسس البلاغة. فكأنه يقول لك أن العناية بهذا العلم من أهم العلوم التي تكتشف بها أسرار الألفاظ ودلالاتها. نعم. علة إدخال الشيء في علم التفسير. قال رحمه الله تعالى لتكميل ما عند المفسر من الذوق عند خفاء المعنى والإقناع السامع والمتعلم الذين لم يكمل لهما الذوق في المشكلات. نعم يعني يستفاد من الشعر في الاستدلال، لأن الشعر أصل ومرجع للعرب في لغتهم، كما قال عمر احفظوا دواوينكم فإن فيها لسانكم. فالشعر يستدل به ولا بأس في بيان كتاب الله عز وجل لبيان أن هذا هو أصل اللغة عند العرب. نعم. سبب كون أسباب النزول من مادة التفسير. قال رحمه الله تعالى انتقل هنا من اللغة إلى الآثار، فبدأ بأسباب النزول لأن أسباب النزول هي رأس الآثار المتعلقة ببيان المعنى. نعم. قال رحمه الله تعالى أنها تعين على تفسير المراد، وليس المراد أن لفظ الآية يقصر عليها لأن سبب النزول لا يخصص. نعم أنها تعين على تفسير المراد، وليس المراد أن لفظ الآية يقصر عليها، بمعنى أننا إذا علمنا أن هذه الآية نازلة، ننتهي بس النقطة، أن إذا علمنا أن هذه الآية نازلة في فلان ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أبو بكر، هل يستفاد منها في تخصيص الآية بأبي بكر؟ لا، وإنما يفهم منها المراد من هذه الآية أنها قصة حصلت لأبي بكر، فيستنبط منها ما يقاس عليه من فهم الآية.
نقف هنا، نكمل بعد الصلاة بإذن الله تعالى.